السلام عليكم. أه مرحبا بكم. احنا تو قدامكم شدير اجاز شافوتو. احنا تو في شهر سبتمبر، ومعناها على ابواب دخول فصل الشتاء. اذا كان ممكن ماذا بكم تتفقدوا الالات التسخين متاعكم، معناها شيرة الرومبليساج، شيرة الماء، شيرة فما شفويت هذيك بلاصة الرومبليساج منين نزيدو الماء، خاطر عادة ديما ينقص إذا كان منستعملوهاش في الصيف، بتباع حتى على المسخون. فما كل المانو هذاك تشوفوا فيه الدورة الأخرانية الوطنية هذيك، تحطوها في الدوبار، وما تعملوا معناها ريكلاج بتاعكم باش تكونوا اول حاجه ما تاكلش ياسر، باش تربحوا. معناها اول حاجه تربحوا الشديره بتاعكم وتبدا تخدم معناها مريقله منظمه دون لي ريغل دولار. كما قلنا ما تطيحش كومبان، واذا كان تحب الشيء هذا كله ما عليك الا معناها تتصل بأقرب تقنية وصناعي. تنجم تدخل اليوتيوب، تنجم تدخل الانترنت. أنا بدوري من موضعي هذا كتقني هادي درغام. ممكن نعطيكم رقم التليفون حتى لو كان تكونوا بعاد، في أي مكان كان تنجموا تتصلوا بي، حتى من باب الإرشاد أو من باب السؤال أو حاجة هكايا. قاعدين نشوفوا شو دير، شنو المطلوب منها. عندك البومب هذيك يلزمنا نتفقدوها، البومب اللي على اليمين. قبل الفيديو ذي ممكن تقتنع به أو ما تقتنعش به. إذا كان ما اقتنعتش به ممكن تبارتاجيه ويقتنع به غيرك، وتوصل المعلومة كيكا تكون وصلت معلومة لغيرك. ما تنساوش الرقم التليفون اللي باش يظهر على الشاشة توا، اللي هو 50 76 20 31. على فكرة راني مستعد نتسلم تليفوناتكم من كافة الجمهورية ولا حتى من خارج الجمهورية، فقط 50 76 20 31 مع إضافة زوز أصفار 216 بالنسبة للأخيان القاطنين خارج تراب الجمهورية. ومرحبا بكم كل الأخوة، ودعم للقناة. بارك الله. وما تنساش باش تعمل أبوني للقناة.